يبان ليكوا ان دي برتقانه صح؟ غلط، دي مش برتقانه. ازاي يا مصطفى دي مش برتقانه؟ اصحاب الخبره هم اللي هيعرفوا. والله مش بهزر، دي مش برتقانه، دي فاكهه اسمها فروت مش فاكر، بس انا هقول لكم اسمها دلوقتي. اسمها جريب فروت. دي بقى قلبها بيبقى احمر من جوه. تعالوا بقى نفتحها ونشوف. جريب فروت دي محدش بيعرف ياكلها غير العبد لله. تعالوا بقى اوريكم بتتاكل ازاي. بقى طريقه تقشير جامده جدا وسهله جدا. هنشقها بالطول كده وهنكرر الشق بالطول ده كله فيها وهتتقشر معانا بسهوله جدا. وبص لونها حلو ازاي، دي بقى حاجه مبشره جدا ان هي طعمها حلو. لا شكلها جامد. في ناس كتير قوي ما بتحبهاش عشان طعمها وحش ومر، فانا بقى هقول لكم الطريقه الحلوه اللي تاكلوها بيها. بتجيبوا فص وتقشروه، وده الجزء بس اللي بيتاكل. ارموا القشره عشان طعمها مر، ده اللي مسكر وطعمه حلو. انا عمري ما دوقتها لحد وعجبته، مش عارف ليه. حد بقى جربها قبل كده ولا انا الوحيد اللي باكلها ولا ايه الدنيا فيها؟ لان ما بشوفش حد بياكلها اصلا، وهي اصلا كمان بتتشرب عصير.